نجمة الغناء نادية مصطفى الحاصلة على تكريم خاص عن مشوارها الفني النهارده. بقول لحضرتك مليون مبروك على التكريم. الله يبارك فيك يا رب، ألف شكر لذوقك وألف شكر لوجودكم النهارده وتغطية المهرجان اللي العالم كله دلوقتي بقى يستناه النهارده السنة العاشرة. دايما يا رب مزيد من التقدم والتألق. أنا بشكر إدارة المهرجان إن هي اختارتني للجائزة التشجيعية. زي ما قلت قبل كده إنها شحنة بالنسبة لي، إن بإذن الله يا رب يعني هتكون في مزيد من الأعمال والاختيارات الموفقة اللي تليق باسم نادية مصطفى وحب الناس لنادية مصطفى. بالتأكيد كانت جت فترة كده ابتعدت شوية يمكن للظروف الوسط الغنائي، لكن ما شاء الله تاتش وود الفترة الأخيرة في توهج وفي تألق. عايز أعرف السبب فين هو؟ طبعا بشكرك على وجودك النهارده كله توهج. بص اقول لك على حاجه، الحمد لله يا رب، الف حمد والف شكر ليك يا رب، نعمه من عند ربنا ان انا بقالي فتره ما عملتش اعمال جديده، لكن دايما الناس انا موجوده في قلوب الناس. والله انا مش بقول كده على نفسي بجد، انا اقل الناس اللي ممكن يتكلم عن نفسه، لكن انا بشوف ده لما بخرج حب الناس في عينيهم باين ايه، يسالوني انت فين، انت ليه مش موجوده، عايزين لك شغل جديد كده. طب ليه ما فيش شغل جديد؟ ما فيش شغل جديد لان زي ما انتم شايفين كده ما بقاش في حفلات زي الاول، اضواء المدينه، ليالي التلفزيون. حتى كنت عندي امل كبير في اضواء المدينه الاخيره دي ان خلاص هنبتدي هو بقى نتحرك، لكن كان برضو كان للاسف في مشاكل وكده. اتمنى ان يعني تذلل المشاكل دي بعد كده وترجع بقى اضواء المدينه وليالي التلفزيون، مش عشاني انا بس، عشان اصوات مصريه جديده موجوده لسه محتاجه الفرصه انها تكون موجوده في الحفلات دي. سوري. بناتك طبعا وارثين الصوت الجميل عنك وعن والدهم طبعا المطرب الجميل أركان فؤاد. مين اكتر واحده؟ هم ثلاثه مش كده؟ هم ثلاثه بس اتنين اللي بيغنوا، فيروز وهمسه. الثالثه ما بتغنيش ليه؟ الثالثه اتجوزت بقى وقعدت في البيت. ياسمين هي؟ لا ريم. ريم. طيب قولي لي مين صوتها احلى بصراحه؟ الاثنين صوتهم احلى من بعض، مش عشان انا ام بس، لكن انا اي صوت جديد بسمعه بحس فيه امل، بتبسط بفرح. كل سنه وانت طيبه، رمضان على الابواب، تقولي ايه بقى بالمناسبه دي؟ كل سنة ومصر طيبة، كل سنة والعالم بينعم بالاستقرار والحب، وكل بني آدم يتمنى أمنية يحققها. كل سنة ومصر مستقرة ومتقدمة، وكل سنة وإحنا كلنا بنحب بعض، والعراق طيبة وبخير يا رب. ميرسي لحضرتك ودايما متألق. ربنا يخليك. شكرا.